ويا اهلا وسهلا وحياكم الله. عندنا شنجان CS 95. طبعا جانا وعندها الجهاز DVD اللي مربوط في الشاشة مع الكاميرات مع الصوت كامل طافي بالمرة، وتم تضبيطها ما شاء الله تبارك الرحمن. شغل الصوت كله. هذا معنا الصوت حاليا شغال. الكاميرات المحيطية كامل شغالة. عن المنجزات المحققة في هذا الصدد. لله الحمد. طبعا أسهمت فرق الله يعطي خيرها ويكفي شرها. عدد مبادرات كفاءة